اهلا وسهلا ومرحبا بكم. غبت عليكم المده هذه لاني كنت مسافر، ولكن في السفره نتاعي تفرجت على شويه فيديوهات في التوجيه نشوف شنو صاير. لكن لاحظت انه فما شويه مغالطات، ما نقولش مغالطات بنيه سيئه، يعطيهم الصحه الناس اللي تحب تعاون، ولكن ماذا بينا كل واحد يحكي في دومين. النقطه الاولى حبيت ننبه عليها، اني ريت في فيديو يقول البريبا والميدسين ما عادش عندهم قيمه، ما عادش عليهم طلب قدام جماعه الانفو، لانه بعد 10 سنين تولي مثلا العمليات بالروبوات تصير، وما عادش نسحقوا طبيب. ومش عارف علاش قالش ما عادش نسحقوا بريبا. في الاخر احنا الروبو شكون يصنع فيه؟ ما هوش يصنع فيه يا جماعه الانفو، راه الانفو يعمل بروغراماسيون، وانما لا يصنع الروبو هما جماعه الهندسه المهندسين، والهندسه تجي من البريبا. اللي يصنع في الروبو راهو ميكانيك، الكترونيك، ميكاترونيك، الانفورماتيك جست بروغراماسيون. معلومه هذه. معلومه الاخرى انه رانا في تونس. في تونس معناها كي باش تحط روبو قص عليه الضوء في السبيطار من وقت لوقت، الكونيكسيون تبدا تعبة، راهي حاجة متنجمش تصير في تونس في ال10 سنين هذا. لذا اللي يقول لكم بريبا وميدسين ما عندهمش آفاق في تونس المدة هذه المستقبلية، راهو الكلام غلط. النقطة الثانية فيما يخص البريبا والميدسين، يقولك أنك راك باش تقرأ بريود تنسى فيها أصحابك، تنسى التحواس، تنسى كل شيء. بريبا قالك تعمل 5 سنين تنسى فيها الدنيا الكل، راه مش صحيح. البريبا ماهيش جست محريف، فما الناس تخدم بذكاء، تخدم في فترة قصيرة وتفهم فيس. يعني إذا أنت السكور متاعك بالسيف وصلك للبريبا وتعرف روحك مكش متاع تفهم المعلومات فيسع تاع حاجة تيوريك، ماذا بك أنت ابعد على الدومين هذاك وكها. مش خاطرك مشيت بريبا معناها باش تقعد محرث وتنسى الدنيا الكل. أنا عملت بريبا لاباس عليا عامين، ماخذ راحتي، نخدم وقت لا نحب نخدم، كي نبدا نحب نحوس نخرج نحوس عادي ما يضرنيش. البريبا ماهيش محريف. بعد 3 سنين هند ساعات اخف من البريبا، لانك في البريبا كنت تقرا في حاجات تيوريك شايحه، في الهندسه باش تولي تطبق فيهم هذوك ديزوتي تستعملهم باش تطبقهم في الحياه العمليه متاعك. يعني الهندسه ماهيش جست محريث، وانما خدمه. خدمه صحيح فيها خدمه اصعب من شعاب اخرى، ولكن تعمل فيها برشا جو. اني في الهندسه مثلا في التروزيام اني متاعي اغلب الوقت نعديه في الكلوب، ندخل حصتين روبوتيك وانجلي، نقراو في 6 في 12 ماتير، مش قاعد نحضر لهم، نحضر في زوز لا يعجبوني نحضر فيهم في الكلاس خاطر البروف يعرف يفسر. سينو البقية هاني نقراهم وحدي كي نلقى لهم وقت، ناخذ الكور مطبوع حاضر، ماهوش صعيب، تقراه تفهم وتطبق تنجح. في الهندسة اغلب الوقت في الكلوب، نهار وليل في الكلوب نباتوا فيها. يعني الكلوب نتاعنا في الكود دانجينيور نقعدوا نخدموا، تستفيدوا من الكلوب قيمته كبيرة برشا، لانك تتعلم تابليكي الحاجات اللي تقرا فيها. به يقول لك زاده انه اذا بوك مدير شركة نتاع ديفلوبمون، ماذا بيك تمشي تقرا انفورماتيك باش تشد مدير بعده؟ اولا حاجة لنا انه المدير ما يورثش الولد، لازم بوك صاحب الشركة باش ينجم يورثك. صاحب الشركة عادي يحب الشركة يكمل يخدم فيها، يكمل يملكها ولده يورثها له. باركونتر مدير ماهوش مولا شركة ما ينجمش يورثك بلاصتو. الشركة البريفي راهي ما يهمهاش في المعارف قد ما يهمها في الفلوس اللي تنجم تجيبها. الشركة تشوف فيك فلوس، الشركة تشوف فيك فلوس. بالنسبة له إذا أنت ماكش كفء راك ما تنجمش تمشي تاخذ بلاصتك في الشركة، وخاصة مدير دخلوك بالكتافات تخدم صانع تكنيسيان معقول. لما دخلوك مدير باش تخدم في شركة تشرف عليها وانتي كفاءتك تعبة جس خاطر ابوك كان مدير، راهي مش صحيح. هذه صحيح عقلية في تونس، عقلية الاكتفاء موجودة برشا، ولكن مش باش يضحي بالشركة متاعه على خاطر صاحبه يخدم في الشركة. دونك كان بوك مالك شركة عادي الفلوس يحب يورثها لك وانت تتصرف فيه. اذا بوك مدير وماهوش مالكها ما ينجمش يورثك، نجم يتوسط لك شوية باش تدخل. ولكن اذا بوك يخدم في شركة باش يقول لهم ها ولدي ويتوسط لك، راه مش بالضرورة باش ياخذوك لانهم انت وبوك يشوفوا فيكم فلوس. واضح ولا؟ وانما الاهم في مدير الشركة انه يعرف يدير مشروع، يعني بروجكت مانجمنت،
فما دي ميثود نتاع اداره مشاريع، فما دي ميثود نتاع كيفاش تنقص الكو نتاع الخدمه ولا تنقص لي ديفو نتاع لي برودوي نتاعك، كيما سيجما، كيما لين مانيفاكتورينغ. برشا دي ميثود هذوك من الاهم عند مدير الشركه من انه يكون يفهم في التكنيك. مدير الشركه راهو ماهوش تكنيسيان، ماهوش هو باش يمد لي لوجيسيال ويخدم عليهم، لوجيسيال نتاع ديفلوبمون ولا نتاع ميكانيك ولا كونسيبسيون، انما هو باش يخدم على الخطوط الكبرى كيفاش اداره مشروع. معلومه اخرى تقالت تقول انه القرايه اللي تقرا فيها ما عندهاش علاقه بالخدمه اللي باش تخدمها. هذه ما هيش صحيحه، زاد موجوده في تونس بكثره، صحيح لانه في تونس الشخص غير المناسب يتحط في المكان غير المناسب، ولكن في الشركات اللي تحترم نفسها وتخدم خدمه منظمه راك الحاجه اللي قاراها هذيك اللي باش تركز عليها في الخدمه نتاعك. يعني اني تو مثلا واش بدل الاكزامبل نتاع الباري سونتر، قال لك الباري سونتر مثلا ما عادش باش تستحق. تو الناس كي تطلع صاروخ تبعثه للمريخ كان تغلط في الباري سونتر شويه تو الصاروخ يميل، ما تحكيوش حاجات اكبر منكم. لا سامحني رجعت لبيتي ذكرت معلومه اخرى ما قلتهاش وباش نبين بها انه البريبا والهندسه ماهمش جست 5 سنين محريث وتنسى اصحابك والدنيا الكل. بالعكس، اني في العامين بريبا كنت ممثل طلبه وكنت مشرف على الاتحاد العام التونسي للطلبه في البريبا نتاعي. في مدرسه مهندسين كيف ممثل طلبه مشرف على الاتحاد، ومن بعد مشرف على الاتحاد العام التونسي للطلبه في جامعه سوسه الكل اللي هي فيها 18 فرق. دون هذا كنت كاتب عام في جمعيه التراث والفنون ومسؤول اعلام في جمعيه قرانيه ورئيس نادي الروبوتيك في المدرسه الوطنيه للمهندسين بسوسه، وانشات نوادي روبوتيك للصغار، انشات 10 نوادي في مناطق مختلفه. ورغم هذا ناجح في قرايتي، وهاني تو نعمل في الدكتوراه في المانيا وناخذ من بورس لبورس. مشيت بولندا، مشيت تو في المانيا في كيمنيتس. ورغم الانشطه الجانبيه اللي نعمل فيها في وسط السيكل دانجينيور نتاعي اللي هو ما ضرنيش، باش تعرفوا انه السيكل دانجينيور والعامين بريبا راهو ما همش نهار وليل قرايه وتسيب الدنيا الكل، وانما عندك الانشطه نتاعك الجانبيه تبدل بها الجو، عندك التحواس، عندك لي فورماسيون اللي تحضر فيهم من غير ما يضروا لك قرايتك. الا ما نجحش في البريبا ولا في السيكل دانجينيور راهو هو مشي للبلاصه الغلطه، ما عجبتوش، والا ما يعرفش كيفاش يقرا في وقت قصير يتعلم معلومات اكبر. على كل حال نختموا الفيديو هذه، يعني هاني استقريت باش نحضر لكم فيديوهات اخرين. اعملوا ابوني على الشان، بارتاجوا الفيديو هذه لاصحابكم، والتقانا في الفيديو الجاي.